طبعك يا وطن ما ترضى بالشين، بس طبعك تغير يا وطن هسه. جفك قبل بعدال جفين، بس هسه الاصابع حتى مو خمسة. وناسك تتحضر والموت عالباب، شمتاني بعد ويعرفك بنفسه. بغدادك نخت تالي تندمت، وانسى يا وطن لا تقول شلون. كل ظنك سهل من اقتنع وانسى، انسى كم يتيم وارملة بيك، لو ذاك الفقير الفجر وعرسه. بسك طيبتك ما تنفع اليوم، من طبع الاسد افعاله هم شرسه. ما تدري المثل يا موطن ايش قال، ينفع نفسه كل من ياكل بضرسه. وعميان الدول ما شافتك زين، والاعمى طبع مكروهة الى شمسه. ولا انت طفل ما يعرف يثور، 6000 عمرك يا وطن تنسى. مو حتى الظهر مل التوابيت، ودخان البنادق قمنا نشتمه. مليت انتظر حسبية ارجوك، بس قل ليش وقت يا موطني تقسى، بس قل ليش وقت يا موطني تقسى. أداء محمد الدباس، ومونتاج محمد الدباس، وتصميم محمد الدباس.